نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم رئيس الجلسة وأساتذة الكرام وإخواني الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن التاريخ ليس صفحات في كتاب نقرأها ثم ننساها، بل التاريخ ذاكرة الأمة، ومن لا يعرف ماضيه لا يستطيع أن يبني مستقبلا. وإذا أردنا أن نعرف قيمة باكستان فلنرجع بقلبنا إلى أيام الكفاح والهجرة والتضحية. فقبل أن تكون باكستان دولة مستقلة، كان المسلمون في شبه القارة يعيشون مرحلة صعبة، وكانوا يخافون على مستقبلهم وهويتهم والهجرة والتضحية. فقبل أن تكون باكستان دولة مستقلة، كان المسلمون في شبه القارة يعيشون مرحلة صعبة، وكانوا يخافون على مستقبلهم وهويتهم. وبدأت حركة كبيرة من أجل حقوق المسلمين، وقام العلماء والقادة والمفكرون بأدوار مهمة في هذه المرحلة. ثم جاءت ساعة التضحية، فكم من أسرة خرجت من بيتها لا تعرف أين ستذهب، فكم من أب فقد ابنه، وكم من أم افترقت عن أولادها. فيا شباب باكستان، هذه هي القصة التي يجب أن نتذكرها في 14 من أغسطس. إن أجدادنا لم يتركوا لنا الأرض فقط، بل تركوا لنا مسؤولية كبيرة. واليوم نحن نعيش في باكستان. فلنسأل أنفسنا: هل نحن نقوم بواجبنا؟ هل نحن نطلب العلم؟ هل نحن نحترم والدينا ومعلمينا؟ هل نحن نصدق في كلامنا ومعاملاتنا؟ هل نحن نحفظ مال العامة وممتلكات الدولة؟ إن حب باكستان ليس أن نقول نحن نحب باكستان ثم نفسد في أرضها. إن حبها أن نكون صالحين، وأن نكون أمناء، وأن نكون نافعين للناس. أنتم ورثة هؤلاء المضحين، وأنتم حماة المستقبل. لا تضيعوا أوقاتكم، ولا تجعلوا أيام شبابكم للعب واللهو فقط. تعلموا واعملوا وابنوا واخدموا الناس. فإذا سألكم أحد: كيف أحفظ باكستان؟ فقولوا: نحفظها بالعلم، ونقويها بالوحدة، ونرفعها بالأخلاق، ونبنيها بالعمل. اللهم ارحم من ضحوا من أجل هذا الوطن، واحفظ باكستان وأهلها، واجعل مستقبلها خيرا من ماضيها. وطننا باكستان، وذكر أجدادنا أمانة في قلوبنا، وخدمة الوطن واجب علينا. والسلام عليكم ورحمة الله. واتبعوا النور الحقيقة، وحدوا الرايات جمعا، كونوا للدين فريقا. إن في العودات عزا يجعل الصعب رقيقا. ربنا عجل بنصر يفتح الباب الغليقا. إنني أرجو